Bonjour، أنا اليوم كتير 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 super excited وعبالي تشارككم بهذا الشيء، إنه اليوم رح أعمل آخر جلسة أشعة radiotherapy وفاتي على Hello يا حلو. Hi. شو اليوم آخر جلسة؟ رح نشتاق لك، بس يلا. Super excited. Hi حسين. Hi. Good. هيا. يلا اليوم اخر جلسة، الحمد لله على السلامة. وينك جو؟ وين بدي اكون؟ وين بدي اكون؟ هون. My support system. يلا برافو برافو، الف كان لازم تخليك عم وحده جو. خلصنا. يلا. يلا الحمد لله على السلامة. سلامات. خلصنا يلا.